عندي فكرة انطق بيها. ولك شلون؟ مباشر على الفيسبوك الجاي. وكذا ادوات البث المباشر، نارجيله، فالينه، شطه. افتح يلا. اويلي ابو جاسم الورده. هذا علق عليه ابو جاسم. محمد ابو جاسم الشمعة انت والله فديتك يا روح انت، اموت عليك. ابو حسين الشمعة والله احبك. علقت علينا عسولة. اويلي عسولة. عسولة هاي الاغنية من عندي لك. عالتانجو خبر عن احساسي رح اعبر عالفيسبوك بعبارة، عالفيسبوك بعبارة. اسألها يلا. قد عمرك؟ قد عمرك؟ مع السنة. مع السنة. يعني تاخذها من الأغنية. أنا البندورة الحمراء مزروعة بين الخضرة، أنا البندورة الحمراء مزروعة بين الخضرة، تاكل مني لا تشبع وتصير خدودك حمراء، وتصير خدودي حمراء، أنا البندورة. هذا الجواز عليه مو؟ ايه. ابن الكلب. هذا اسمه عباس. ابن النعال عباس، انا على والديك اليوم والله ماكو ابتلي بيك بس تحكي وياي. مو صوتك صوت هذا فتح بث مباشر، قم فاتح البث ما زعطته والشلل، قم يلا.